دابا اوليفيا، عافاك اختي اوليفيا، انا بغيت لي يدي ويجيب معايا في الهضره، الله يجزيك بخير، خليك معايا. سيمو كذلك. دابا ملي كتكون مريض ياك، عاودتي نعطيكم واحد المثال خايب، مثلا دابا مريض بالبواسر ومشيتي عند الطبيب باش دوز، واش غتقولي فيك البواسر؟ غتقولي فيك الحلاقه. هكا صاري ليا انا مع دوك كيعيطوا ليا. كاين واحد النوعية، ما نعممش، كاين واحد النوعية البشر اللي كيعيط ليا الو ويعطيني كاع المواصفات غالطين ديالو، كلشي تيكذب فيه، كلشي كاذب فيه، تيقول لي شي هضره ما كايناش فيه. ومنين نلاقيه ولا نلاقيها مع الشخص المناسب لذاك ال profil اللي هو عاطيه ليا، تيقول لي هضره اخرى. وهذا انا كنشبهو بداك اللي مريض بالبواسر كنمشي نعطيو الحلاقة. اولا كاين واحد النوع اخر نوريه لكم حتى هو، مراة وراجل كتلاقيهم يبقاو يهضروا في التليفون والسخونيه والحب، ما نعاودش ليكم، يقدروا يهضروا 10 سوايع في النهار. فهمت كتروح تشخيص غلط. الله يرحم والديك اخويا السيمو، انا ما قلت والو، انت اللي قلتي تبتي عين السيمو. غندير لك اخويا، نعطيك واحد اللعيبة ياك، تيقولوا ليها خويا السيمو، انا نقول لك شناهي، كيقولوا ليها مشرف، راه كنت دايرها لك ما عرفتش فين مشات ياك، انت راك مشرف ياك. هاد الطريقة ديال الاشراف كتخليك تثبت ال commentaire اللي انت كاتبه، دير ليها التثبيت باش يعرفوا بانها schizophrène. OK. كاين واحد النوع قلت لكم مراة وراجل كتلاقيهم كيبداو يحبوا بعضياتهم في التليفون، كيبداو يسولوا بعضياتهم في التليفون والسخونيه، وتتقول ليه انت هو على من تنقلب. هذا كيسميوه الحب اعمى، love is blind ياك، هكذا كيقولها love is blind حبيبي، بحال داك البرنامج. ايوا هذا المهم هاد المراة وهاد الراجل كيبان ليه منيات النفوس، مرحبا بك، كتبان ليه هي ديك المراة كيقلب عليها، كيبان ليها هو داك الراجل اللي كيقلب عليه، اللي كتقلب عليه. الحب بالسمع ماشي تعلق بالسمعيه، ولك شكرا منيات النفوس. alors وكيبداو يسولوا بعضياتهم وكيبداو يجاوبوا بعضياتهم، وكيتك الا كان الجواب عفوي. ايه انا هادشي كيصدمني بان الانسان ما تيكذبش، لا المراة لا الراجل ما كيكذبوش. وكتكون مثلا دابا انا مراة ياك، مثلا دابا انا مراة كنتعرف على واحد الراجل وتنهضر انا وياه وكيسولني وكنجاوبو، داك العفوية ديالي غيستخدمها ضدي من بعد. هذا هو اللي كيصدم، داك العفوية ديالك كيستخدمها ضد داك الراجل. ها هو كيسولك وعاطيك الامان وجاوبي، وانا كتعجبني المراة الحمقى، المراة المسطيه، المراة اللي كتقول داكشي اللي على دماغها اللي في قلبها على لسانها، وباش ما حسات تقولوا ليا وانا راني نا كضحك يا مونيا. ومن بعد ملي كيسالي معاك المكالمة يمشي يبرك الارض ويشد ورقة والستيلو وما يستعرى، ويبدا يحلل فيك في الشخصية ديالك، وهذه قلتيها اذا كذا وهذه كذا وهذه كذا. اين هي العفوية؟ اين هي المصداقية؟ اين هي اللي قلبك على لسانك؟ اين هي؟ بنادم مريض في راسو. اخوتي اخوتي، راه كنقول لكم اللي جانا يجينا سليم عقليا، ماشي صحيا، صحيا ديال الله، على الاقل عقليا. عندك شي مرض عقلي سيداوي عليه.